إذا كسرت ساقك أثناء المشي في الطبيعة فإن معظم الناس سيحاولون العودة إلى الأمان بصعوبة، لكن هذا يمكن أن يسبب مزيداً من الضرر لساقك. بدلاً من ذلك يجب أن تبقى في مكانك وتستخدم عصاً وقطعة من الملابس لصنع جبيرة لتثبيت ساقك. وإذا كنت وحدك اسحب نفسك بحذر إلى مكان مرئي دون وضع أي وزن على ساقك حتى يتمكن المنقذون من العثور عليك بسهولة أكبر. في الآخر لا تنسى الصلاة على الحبيب، وضع لايك واشتراك.